هانتوما كيما تشوفوا من بعد حامض ليمون من بعد ما عمرت القرعه ديالي. انا شاطوا لي شي حبيبات غندير قرعه صغيره. من بعد ما عمرت الحامض ديالي بحال هكايا ويرميني مروه بليز. من بعد ما عمرت الحامض ديالي بحال هكا غادي نسدو صافي. غادي نخليه بحال هكا مده 2 سيمانات. وها الحامض المصير واجد غزال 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 غزال. كندير هاد الطريقه هذه لمده 7 سنين دابا.